واش ضروري غادي يخصني معشر او لا transitaire باش نقدر ن importer واخا انا عندي شركه؟ كجواب صغير، لا، ماشي ضروري. علاش؟ حيت ال transitaire هو ماشي جزء لا يتجزا من l'importation، هو فقط واحد l'auxiliaire en douane، معناتها كيبسط عليك غير des procédures وكدير ليه واحد الوكالة باش انه كيدير des procédures اللي انت كتعطيه la main باش يديرهم. واش تقدر ديرهم راسك؟ نعم، تقدر ديرهم راسك. مزيان. دابا غتقول لي وعلاش اغلبية ديال الناس ملي كيبغيو importer يو كيمشيو كيقلبوا على transitaire؟ الجواب هو على حسب الحاله. بحال دابا مثلا الا انت عندك بزاف ديال nomenclature اللي كت importer وشاك بانه تقدر ما تكونش عارف la procédure في الاول، ما داير شي formation في الاستعمال ديال ال système ديال بادر، شاك بانك تقدر دير الغلط. الغلط في الديوانه بمعناه pénalité. pénalité معنيتها بعض المرات كتكون طالعه بزاف، بعض المرات غير 50,000 درهم على حساب. بالنسبة للناس اللي هما كي importer يو راسهم، عندك انت مثلا واحد l'article واحد اللي كتجيب فيه بزاف وكتبقى تعاود نفس la procédure على جوج ولا ثلاثة les articles العام كامل، وعندك ال capacité ديال انك déplacer وتشوف مثلا ال port، تمشي عند الديوانه، تمشي l'aéroport الا عندك شي حاجه، عندك واحد ال déclarant او لا مستعد دير واحد ال formation بسيطة لراسك، فانت تقدر تحيد عليك هاد les frais ديال transitaire وت importer راسك. ولكن كي قلت لكم، الا كان عندك بزاف ديال les importations ومركز في البيع ديالك وما مركزش بزاف في processus ولا ال procédure اللي غادي ديال ال dédouanement هذا، فكنظن من الافضل تمشي عند transitaire، حيت هو غادي يسهل عليك بزاف ديال الحوايج، بحال ملي كت sous-traiter بزاف ديال الحوايج. الا بغيتو ت importer يو من اي بلاصة وعندكم شي اسئلة وما لقيتوش لها الاجابه، تقدروا تكتبوها لي في commentaire، وان شاء الله غادي نحاول نجاوب على كاع الاسئلة ديالكم.